La famille، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي يونس اوطو. كما العادة العوايد، اليوم جبنا لكم سلسلة من الجريناردو، بسم الله ما شاء الله. زيد معاه الفرناردو من الناس الجديدة خاوتنا، ما شاء الله. La famille، او disponible Q2 2023 ماشي 29000، ex jante الكحله، la couleur grenardo، بسم الله ما شاء الله. جديد خويا خبشله كيما راك تشوف. عندنا Q2 2024 S-Line مجمول zéro compteur. هذا المجمول تاع ال Q2 2024 quattro، bien sûr ما يخصوه فيه والو، فيه كلش. عندنا GTD 2024 zéro compteur مجمول، جونطا تاع ال R، ال phare المجمول، les antibrouillards، LED complet، بسم الله ما شاء الله. La famille، GTD رانا دايرين سومه بزاف هايلة، راهو 1,020 مليار، 1,020 مليار. La couleur في grenardo zéro compteur، la 200 chevaux bien sûr. عندنا كليو 5، الناس اللي دوموندات الالبين في ال boîte auto، قال لك خويا جيب لنا البين boîte auto. هاي لك البين boîte auto، la couleur grenardo، تحفة. يا الفرنسي راهو يتشاحن ليك ليك، شغل ماشي حاجة بزاف ليك. فرنسي مع ال GTD مع الالمان، بسم الله ما شاء الله. La couleur grenardo، هاي لك boîte auto. الناس اللي دوموندات الالبين boîte auto، هاي لك، ما شاء الله بزاف شابه. طواق حل جوطة تاع ال RS، بسم الله ما شاء الله. هاي لك السلسلة. واش عندنا في الحاجة الصغيرة la famille؟ عندنا كويد 2024 zéro compteur، la couleur في ال gris argent، بقات لنا حبه gris argent. عندنا تايغو 2024 ماشي 24000. La famille، جديد، خبسه خبشه خبشه، تلقاها هكا ما ديش، ما شاء الله، جديد جديد. جونطا الكحله R-Line مطروزه في ال siège، فيه ال toit la famille، هذا فيه ال toit، يجي فيه ال rabattable، logo armoire، park assist، كلش، الكاميرا d'origine. عندنا الكابتير 2024 zéro compteur boîte auto essence، la famille، جي 1 3 TCe 140 chevaux. طايقو عندنا الموتور 1.0 110 chevaux. هاوليك الكابتير المجمول، ال toit، rabattable، ما شاء الله. عندنا الايبيزا هادي 2023 ماشية 43000، جونطاتها ال FR، كاسكيطه، boîte automatique. الناس اللي حابة حاجة boîte auto، الكاميرا هاي لي كاميرا غير d'origine، ما شاء الله، فيها كلش، ماشية 43000. La couleur في ال noir، جديدة خبشه ما فيها، هادي غير نقي عندي يونس اوطو. مرحبا بكم. عندنا الدستر 2024 zéro compteur في الفرناردو، la finition journée. وعندنا ما كانش ال gold، راهو ناقص بزاف la famille. ال gold، la finition ال gold شانيل في l'extrême او ناقص بزاف. الشونطه الكحله، rétroviseurs في ال gold، ما شاء الله. 2024 zéro compteur boîte auto، الموتور 1.5 dCi 110 chevaux. هاي ليك. وكاين الكونغو disponible، عندنا فيه ال gris souris، ال gris argent وال noir، gris souris، gris argent وال noir. 1.5 dCi 85 chevaux، الموتور الصادق، carte grise حاضره. مرحبا بكم عندي يونس اوطو. La famille، les cartes grises حاضره خويا، كيكون في الخشين وكالتك خويا تديها معاك، كيما عندنا في ال GTD ولا في ال Q2 ولا التيغوان عندنا الداخل. هاي ليك خويا carte grise كامل حاضره خويا، مبالي لك في نهارك. ومرحبا بكم عند يونس اوطو، رانا في الدخلة تاع تيق سراين، سوا سوا كيما l'hôtel Les Capucines. هاوليك l'hôtel Les Capucines، انا في الهبطه هذه تهبطك تيق سراين، هاوليك يونس اوطو. مرحبا بكم la famille، رانا toujours من السبت للخميس من 8:30 حتى ل6:30. مرحبا بكم. Disponible Golf 8 GTD 2024 zéro compteur، la couleur في الجريناردو، ما شاء الله، تحفة فنية. Full option، فيها الجونطا في ال R، phare المجمول، rabattable، wagon مور، l'attelage automatique، siège automatique plus mémoire. هاوليك la main ديالها. pièces d'origine، تجي بال cuir الداخل، noir بال gris، ما شاء الله. siège pilote كيما تاع ال R. هاوليك siège électrique mémoire. هاوليك longue armoire sono في Harman Kardon. راح نشعلوها معاكم. عندك chargeur type C les deux côtés، chargeur téléphone wireless. نشعلوها ليك غير شحال هاي قدام بيك الكرسي وحده. ليك GTD في ال volant، GTD تحفة فنية ما تفناش ما تخلص، ما شاء الله. هي ماشية 70 كيلو، la 200 chevaux bien sûr. عندك les modes خويا، هاوليك sport، sport تولي كاع حمرا، danger. عندك confort، éco، individuel. تسمع اسمع اسمع اخي المواطن اسمع. عندك individuel، عندك confort، ما شاء الله. ليك خويا les antibrouillards زادو فيها النص ليك، ما شاء الله. مجمولة تاع المجمولين. زيدو لكم l'avant ديالها، surtout la couleur في ال gris nardo، تحفة فنية ألمانية ما شاء الله. كيما قال لك داندو gris nardo، بصح اللي كاسب هذه ماشي داندو gris nardo خو. La famille مرحبا بكم عندي يونس Auto، رانا في سعيد حمدين سوا كيما l'hôtel Les Capucines. اي disponible Golf 8 GTD la 200 chevaux، délai 3 ans. Numéro اللي يحب يعيط 05 49 04 64 38. مرحبا بكم عندي يونس Auto. مرحبا بكم عندي يونس Auto. اي disponible اليوم سيات ايبيزا 2023 ماشية 43,000. بسم الله ما شاء الله. الناس عيطتنا بزاف على 23 و 24. هاي لك ماشية 43,000. La couleur في ال noir mais نقية بزاف، نقية نقية بزاف، بسم الله ما شاء الله. غادي يجي فيها موتور كبيرة 1.0 essence turbo 110 chevaux. هاي لك boîte automatique. فيها ال cockpit bien sûr. هاي ماشية 43,000. جي boîte automatique، frein à main manuel. هايليك كاميرا ما شاء الله. La famille راهي disponible عند يونس Auto سعيد حمدين، مرحبا بكم. بسم الله ما شاء الله، جبنا لكم doubleau بزاف شباب، la couleur في ال bleu، jante جات عليه بزاف شابه عليه، gris بال noir، فيه boule d'attelage خرجت شابه، ال piqué ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. زايد له هادو من الفوق، داير له rétroviseur Batman، هادو خرجوا عليه تحفة، فيه ال xénon ما شاء الله بزاف شباب، ال fumé بسم الله ما شاء الله. تحفة فنية إيطالية.